اسامه، قل لي، رينيك خرجت blessé déjà، شنو هي la nature تاع الضربه؟ في ال poignet نتاعي عفس عليه بال crampon، معناتها شدتني وجيعه déjà، يدي تنفخت شوي، اما لاباس لاباس. معناها تهني جمهور ترجي اللي نهار الاربعاء. ان شاء الله ربي ان شاء الله واحد ديما يهنيهم، معناتها باش يلعب ويربح ان شاء الله. Encore une fois un but، une passe presque décisive الاولى على البونتو الاول. اسامة في forme كبيره، تبارك الله، عيني ما تضرك. الحمد لله اخويا، ستر ربي، ان شاء الله واحد يستر ربي ساعة من العينين، واحد ويثبته ان شاء الله ويكمل، معناتها يكمل في ال progression نتاعو هذايا ويتحسن من خير ان شاء الله بالخدمه. رجوع تاع يانيك في forme في الوقت هذايا يساعد؟ Bien sûr، يظهر يانيك عنده les qualités، bon بعد شوية خاطر bon نجم نقول في مخه شوية كان تعب شويه، الحمد لله قاعد يرجع ان شاء الله، وان شاء الله ما خير ويرجع يانيك طلع ان شاء الله. الوالد لاباس؟ الحمد لله. خير توا. لاباس لاباس.